ورحمة الله وبركاته. بالحلقة الثانية من ماينكرافت مودات الموسم الأول. طبعا شباب، الحلقة الماضية نهيتها عند ال boss الغثيث هذا. شباب، boss جدا قوي. okay، ميت كله. صفيت ال inventory وشوية وجايكم شباب. هذاك ال boss شباب، حاولت ادمجه شباب. شوف شباب، دمجني من بعيد اكثر من نص ساعة، يا اصلا اكثر. حاول، دمجي ضعيف عليه. سيف ال iron باكر ما خلص. اكو اسطورة، اسطورة. لا، لا تقول لي، لا تقول لي. بالي ال creeper انفجر عليه. هذا الاسطورة المخضرم، شي بيالك؟ نص stack فحم عادي ونص stack فحم خشبي، يعطيك 2 حبات diamond. جبت بالبداية، okay، سويت مزرعة هنا بالعنب. جبت بالبداية هنا 4 diamond، 4 diamond جبتهن. شو اسمه، ظليت اجمع خلف الكواليس شباب، ما اشتغل اكثر من 14 ساعة تجميع. pickaxe غيرته 3 4 مرات، ما اعرف ايش قد، لان حرفيا ما كنت اعد من قد ما هواي. فأمل انه ما يقفل شباب، لان اذا قفل راح نزعل، من نزعل يصير غير حكي. يا رب ما يكون يقفل. لا شباب، لا، ليش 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 شباب؟ حتى iron خلصت، ما ظل عندي iron، ما ظل عندي فد نوب. لا شباب، كل هذا التجميع على الفاضي. لا لا، مستحيل مستحيل. بعدين يفتح، بعدين يفتح. لا لا، بعدين يفتح، بعدين. oh my god شباب، شباب، والله تعبت، والله تعبت، والله تعبت. يعني 8 حبات diamond، يعني شو اسوي بيها؟ شو اسوي بيها حرفيا؟ انا وقت الحصاد، يعني وربي تعبت تعب مو طبيعي، والله العظيم تعب مو طبيعي شباب. لا، بلكي يفتح النوب، ما يطول، نرجع حبايب. الله عليك يا معود والغيرة. فين الأخير جزرة، يعني الحمد لله، يعني أرجوك. oh my god شباب، اوه، مسوي بيها chest plate لو سيف. يعني شوف انه اذا سيف damage ي على، لكن ما يعني صعب حيل اني اوصل له اصلا. فشوف انه chest plate احسن. ليش تستفاد هيك حالي؟ okay، cover me with diamonds. wow شباب، شباب، اول قطعة diamond اللي هي chest plate، اقوى قطعة. شباب شباب شباب، انا اتذكر اكو صندوق، هل لازم اقتل؟ okay، هذا واحد، هذا واحد، هذا واحد. يا رب يا رب شباب ينطي ال diamond، يا رب يا رب يا رب شباب. okay، باقي على قلب واحد. okay، golden apple عادية قلت لي مو. okay شباب، رب يعني مو تباقي على قلب واحد. يعني ذاك شباب chest اللي من دسته هو طلع لي. هل من الممكن ال chest يكون بشغلات قوية شباب؟ ما اتوقع انه اقدر افتح، لازم اقتله بالبداية. كتله يعني نشوف ال damage. بقيت على قلبه، حرفيا متت واني ما قدرت اوصل له من قوته شباب. والله قوي بشكل، يا انه قوي بشكل مو طبيعي شباب. لعبة تكرش، اول ما اقرب من عنده تصير lag مو طبيعي، فريمات تقل، تصير بالقاع. شباب والله يعني شوف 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 شباب، مستحيل مستحيل شباب. انا شوفوا شباب، شباب، شنو رايكم اروح الصندوق؟ بس اتوقع يجلدني شباب. اتمنى القيت فد diamonds، iron، هيج اشياء تساعدني على قتاله، يعني ما اقدر، مستحيل. okay، اكو iron، اكو iron، ما اشوف لي iron. حيو. okay شباب، what efficiency unbreaking. okay، فين شباب الصندوق؟ يلا bye. okay شباب، okay، هسه ندمت اني سويت ال okay، هسه مو احسن؟ okay، نجرب نشوف راح الدمج اقل لو اكثر. والله شباب اقل بهواي. والله قمز ما ندمج، يعني عادي. oh my god شباب، يعني حتى ويا الدراع. okay شباب، كان هذا قرار غبي من عندي، الله المستعان، يعني شو اسوي؟ شباب، تليفون ما ظل بيشغل، تليفون ما شغل. لا، ما اقدر شباب، تليفوني يتحمل هو. شباب، شوفوا animation اسطوري اسطوري. طب والله اللي اقدر يصير حلو. هاي ال damage اللي راح ادمج اللي هي هسه، يعني شوف شباب، يعني دا ادمجه بشكل ضئيل جدا، ضئيل اكثر مما تتخيلون. هاي الحلقة راح فيها اموت، يعني صعب حتى اوصل له. شوف شباب، ضربة واحدة حرفيا وموتني. oh my god، وربي خوفني. فما لي احد غير انتظر الليل واظل اقتل بالزومبي. oh my god شباب، 3 قلوب ونص. oh my god، جدا قوي. لا تقول لي راح يظل يجي هنا يسوي spawner. حلو حلو، هي هاي الناقصة انه اصير spawner. هل فتحت انت؟ شباب، ما اريد يموت شباب، ما اريد يموت، ما اريد يموت. لابعد عن المنطقة تا اسحب عليه. شباب، ثواني. واخيرا شباب، رب عذبني عذاب مو طبيعي، ربع ساعة. oh shit shit shit. شباب، اكثر من ربع ساعة انتظره، وكل ربع ساعة يحدث مقايضتين، يعني باب. oh my god، شباب، تقريبا ساعتين، 3، اكثر، ما ادري شباب، ما كنت ادري. انتظرت هواي، وربي لا اقتلك. صح، انطاني pickaxe. هاي حيل قوية. okay، اقتله. واخيرا شباب، انت احس بالقوة شباب، مخلي له اقوى protection IV اقوى من ال chest plate العادي. هسه اتوقع انه اكو شوية هيج تحمل، تقريبا قلب قلبين يدمجني. oh my god شباب، هاي هجمته يعني دمره شباب. لحظة لحظة شباب، بار عندي protection 1. okay، بس anvil ما عندي. okay شباب، okay، مو هسه شباب، مو هسه، الحلقة الثالثة ان شاء الله. خلف الكواليس، خلف الكواليس، خلف الكواليس شباب، انا هسه التركيز اقل من ال zero. ما نفس الشي، شو نفس الشي، 3 قلوب ونص damage. هاي ليش شباب؟ مو draw diamond. لازم اقمص شباب. ضربة واحدة crit واحد شباب. شفت ايش قد دمجت؟ damage ضئيل. يعني سيف diamond، فما بالك بال iron شقد طولت. my God، قاعد تجي okay، انا ميت شباب، انا ميت شباب، شباب انا ميت. oh my God شباب، ربي قوي بشكل مو طبيعي. ليش شباب؟ يعني diamond المفروض شقد damage، ايش damage؟ oh my God شباب، ربي، لا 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 لا. okay شباب، ربي، يعني ما اعرف، المفروض اني يدمج، بس حتى شباب اني صح مخلي الصعوبة hard، ما يصير اغير، انا ما اريد اغير، هي تحدي بالسلسلة انه تظل الصعوبة واحدة من تحديات السلسلة. يعني طب والله واحد من تحديات السلسلة، مستحيل اخلق واحد من التحديات شباب. هي اذن التحديات منظمات السلسلة هذاك. okay، هاي قطعة جديدة لم نحسب لها حسابا اطلاقا، وها قد متنا. oh my God شباب، oh my God شباب، شوفوا ايش قد مدمجة صار لي ساعة. oh my God بابا، رب قوي قوي. saturation ونطير، saturation saturation saturation، شو saturation؟ كأنه ما له فايدة. شوف قلوبه 688 شباب، يعني ترى ما لي فرصة. 888 شباب، ما لي فرصة قدامه أبد. يعني يا warden، وإذا قاتل ال warden أتوقع ال warden يفوز لأن دمجه أعلى، لكن هذا كدمج ضربات من بعيد دمار. okay شباب، ان شاء الله خلف الكواليس ضبط الوضع، ضبط آلة التطوير، ضبط المكاتب. شباب على ما اظن راح اسحب فديج يوم يومين هيجي على مود تضبيط ما خلف الكواليس. يعني هاي الحلقة اتوقع يعني هيج حالي. يا شباب هنكون وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون تحطون like واشتراك اذا عجبكم المقطع. مع السلامة.